من المقرر أن يعقد زعماء الاتحاد الأوروبي قمة إصلاح الاتحاد الأوروبي في بروكسل لتجنب خروج بريطانيا من الاتحاد وحل أزمة المهاجرين، أسوأ أزمة في أوروبا منذ الحرب العالمية الثانية. طلب رئيس الوزراء البريطاني ديفيد كاميرون بإصلاحات رئيسية في مقابل البقاء في الاتحاد الأوروبي. وحذر رئيس الاتحاد الأوروبي دونالد تاسك يوم الخميس من أنه لا يوجد ضمان من التوصل إلى اتفاق في القمة التي ستستمر يومين. وقد تعهد كاميرون للبريطانيين باستفتاء على عضوية الاتحاد الأوروبي قبل نهاية عام 2017، لكن من المتوقع إذا أمكنه التوصل إلى اتفاق في بروكسل أن يدعو إلى تصويت في شهر يونيو من هذا العام. هذا وسيسعى الزعماء أيضا إلى حل أزمة اللاجئين، حيث دخل أكثر من 1,000,000 لاجئ إلى أوروبا.